السلام عليكم ورحمة الله. دونك هاد الحصة الثالثة فيما يخص les angles correspondants. Donc on a déjà très bien. Donc la séquence, par exemple la séquence, et je viens de faire le point d'intersection. Donc le point d'intersection. Donc c'est la programmation GeoGebra, donc le point d'intersection entre les deux droites, c'est le point F. Oui, très bien. C'est le point F. Donc c'est le point d'intersection et la séquence. Donc dans ce cas-là, on a deux droites. Je vais faire. Donc ça قوم بتلوين المستقيمات لكي تتضح الأمور أكثر. دونك عندنا المستقيم الأزرق والأحمر والأخضر. تمام. وفي الحالة هذه سأقوم بحساب أو تحديد قياس الزوايا. سأقوم بتحديد قياس الزاوية. دونك mesure angle والزاوية BAF. لاحظوا معي جيدا 43.5 والزاوية DFE 53.5. قلنا زاويتان. Donc je peux l'appeler donc angles correspondants. Donc ce sont des angles correspondants mais ne sont pas égaux. Donc هاد الزاوية اللي عندنا هنا، هاد الزاوية هذه مختلفة، أو هاد الزاوية هذه، هاد الزاوية كتقيس لي هاد الزاوية اللي عندي، يعني الزاوية أ اللي عندي هنا كتقيس الزاوية اف. دونك هاد الحصة إن شاء الله نشوفو الشرط لكي اللي خصو يكون شرط تحقق لكي أقول أو ألاحظ في التمارين هذه أن الزوايا متقايسة. ستوفر غير واحد الشرط ضروري نقدر نقول بلي هاد الزاوية هذه وهاد الزاوية اللي عندي هنا، دونك هاد لي دو زون سون ايغو. دونك الحصة إن شاء الله نشوفو هاد الشروط. تري بيان. دونك هنا في هاد الكان درت دو ضوات كالكون، هو دو ضوات كالكون. كتلاحظوا بلي الزوايا غير متقايسة. ها ثلاثة ضروات ندير كيما بغيت، ولكن الزوايا غير متقايسة. تري بيان. دونك في الحالة هذه لاحظوا معايا مزيان، لاحظوا معايا جيدا في الحالة هذه. شوفوا معايا مزيان هاد لي ضوات. دونك واش كتروماركي واش كندير دابا هنا؟ كندير واحد الحالة ديال بحال شرط التوازي. كنلاحظوا معايا مزيان، شوفوا معايا مزيان الملاحظة. شوف كتلاحظوا بالنسبة لهاد لي دو زونكل، شوف 51.6 اف و 51.6 في الأ. كتلاحظوا بلي هاد الزوايا بجوج متقايسة، واخا نبدل هاد لا سيكونت يكونوا كيفاش دايرين متقايسة، ولكن لاحظوا معايا غير كيتبدل ولا كيتغير شرط التوازي باراليل اونتر لي دو دونك ضوات، ها كيكون. دونك ها لاحظوا معايا مزيان، هنايا المستقيمات غير متوازية. ندير شرط التوازي، ها لاحظوا معايا مزيان المستقيمات كيف هما، ها متقايسة، الزوايا متقايسة، ولكن شوفوا معايا الزوايا متقايسة. ولي علاش؟ بقاش هناك شرط التوازي. دونك pour que deux angles correspondants soient égaux, il faut que les deux droites parallèles. Donc شرط يكون عندي جوج ديال المستقيمات sont parallèles، عاد نقدروا نقولوا بلا les angles correspondants sont égaux. دونك هذا هو الشرط. إلا كنتوفر لي هذا الشرط نقدروا في هذه الحالة كنقولوا بلا أن الزوايا اللي كتشوفوا هنا متقايسة. ندير واحد المثال أكثر توضيحا. هو ندير في الساحة ضوات ونحاول، مي هنايا غندير الكونديسيون سوا باراليل. هاهي باراليل، كتلاحظوا هنايا باراليل. باراليل
نحاول ندير المستقيم ديالي ها هما. دونك جو فيان دو فيغ لو بوان، ولكن أن الشرط أن خص يكون عندي هاد لي دو دغوات سون باغال. ها شوف لي دغوات باغاليل. دابا ندير 50 كوم سا. تري بيان. ندير واحد الدروات هنا، واحد البوان هنايا. في هاد لو كا عندي دو دغوات باغاليل اي 50. تبعوا معايا مزيان، لاحظوا معايا الملاحظة اللي غندير دركي. Je vois je viens de mesurer donc, les deux angles correspondants. Donc, il faut faire point L. Donc, mesure. Donc, les deux angles sont égaux. Donc, les deux angles sont égaux. كيما حركت هاد لي باراليل ديالي. باش يكون deux angles correspondants égaux خاص يكون لي دو دغوات باراليل. عاد نقدر نقول بلا هاد لونغل هادي وهاد لونغل هادي ايغو، يعني متساويين. اي جو بو لابيلي كوريسبوندون. دونك هذا هو الاسم ديالهم. ندير واحد ليكزومبل في الساعة من هنا ها هو. دونك مع العلم ان هاد لي دو دغوات، هاد الدغوات هاد اونفير وهاد الدغوات اون روج هادو باغاليل. الشرط خصو يكون باغاليل. عاد نقدر نهضر على كوريسبوندون بلا متساويين. دونك باغاليل. نحاول ندير دي بوان هنا في الساعة. نمشي ميزوري معايا 42 42.6. جيسبر كو الدرس مفهوم. دونك واضح. Donc la propriété D, si deux angles correspondants sont formés par deux droites parallèles coupées par une séquente, alors ces deux angles sont égaux. Donc هذيك البروبريتي اللي خصها تكتب باش توضح لكم الامور. دونك من بعد من غتكتبوا لنا دونك تكون واضحه الامور في البروبريتي، نمشيو نديرو هاد لي دو لابليكاسيون تنقراها لكم ونخليكم تخدموها. تحاولوا تبعثوا الاجوبه ديالكم في لي كومونتير باش نحاولوا نصحوا. Dans le cas suivant, expliquez pourquoi les droites D et D' sont parallèles. Dans ce cas suivant, expliquez pourquoi les droites X, Y et ZT ne sont pas parallèles. تحاولوا l'application أخرى. ندير لكم واحد شوية تحاولوا ديروا هاد l'application 4. هذه مفهومة هنايا. تحاولوا تخدموا يلا معاكم. نتمنى هادشي يكون مفهوم.